Salam alaikum, ومرحبا بكم في هاد la première vidéo concernant la comptabilité générale ديال S2. Donc, شنو عندنا؟ À la clôture de l'exercice comptable, chaque entreprise effectue les opérations suivantes. Donc, في التالي ديال العام كل entreprise كتصوب لنا خمسة ديال les opérations اللي هما établir la balance avant inventaire, l'inventaire physique, la régularisation, établir la balance après inventaire et les états de synthèse. Donc, بالنسبة للأولى la balance avant inventaire خصنا نعرفو tout d'abord شنو كتعني لنا la balance. Donc la balance هو واحد الطابلو اللي كنكونو جامعين فيه les opérations اللي دارتهم l'entreprise كاملين durant une période. Donc هي هادي la balance comptable regroupe toutes les opérations effectuées par une entreprise pendant un exercice comptable. Donc مثلا هذه هي واحد لا بالانس شنو فيها matériel de transport, matériel de bureau, amortissement de matériel de transport et amortissement de mobilier de bureau. Donc بالنسبة ل 200,000 شنو كتعني لنا 200,000 كتعني لنا سي لا فالور دونتري ديال الماتيريال دو ترونسبور. غير هو باغ اكزومبل الا كانوا عندنا ثلاثة ديال الماتيريال دو ترونسبور دونك هاد 200,000 هو نديرهم بثلاثة بيهم. بالنسبة لهاد 80,000 هو سي لو cumul d'amortissement de matériel de transport soit avant ou après inventaire, ça dépend ديال لي دوني اللي عطاوهم لنا في التمرين. تاني حاجة لانفونتير فيزيك. شنو كيعني لنا لانفونتير فيزيك؟ باغ اكزومبل الا خدينا ليكزومبل ديال مرجان في التالي ديال العام تيديروا لانفونتير فيزيك. شنو هو لانفونتير فيزيك؟ هما الغوسونسمون، تيمشيو تيحسبوا ستوك مثلا ديال الستيلويات، ستوك الوراق. دونك بالنسبه لنا هاد لابارتي ماشي ضروريه في لا كونطابيليتي. لا تروازيام اليمون هو لا ريغولاريزاسيون. شنو هو لا ريغولاريزاسيون؟ هادو هما لي تخوا شابيتر اللي كنقراو. دونك هادو فيه لي زامورتيسمون، les provisions et la régularisation des charges et des produits. Après qu'un soit bon, la balance après inventaire. Donc, je y a la différence entre la balance avant inventaire ou la balance après inventaire. C'est que la balance après inventaire, la balance avant inventaire, zaïd la régularisation. Donc, zaïd l'amortissement, la provision, etc. Donc, هذا هو présentation ديال la partie اللي كنقراوها ان شاء الله في S2. اللي غادي نركزوا عليها بيان سور هي لا ريغولاريزاسيون. لا ريغولاريزاسيون كتكون لنا من 3 شابيتر كما قلناهم. بالنسبه لامورتيسمون شنو كيعني لنا؟ سي لا ديبريسياسيون بيرت دو فالور سيرتان دي زيموبيليزاسيون. باغ اكزومبل عندنا واحد الماتيريال دو ترونسبور شريناه ب 100,000 درهم. شو كنقولوا كل عام غادي تنقص لنا القيمه ديالو. دونك هي اللي كنقولوا سي لا بيرت دو فالور. Ou bien sûr l'amortissement كنديروه على classe 2 على les immobilisations. بالنسبة للبروفيزيون sont des charges probables. Donc une fois واحد لا شارج كتكون probable ممكن واحد لا شارج توقع خصنا نقيدو لا بروفيزيون. بالنسبة لنا البروفيزيون كتكون من جوج ديال الحوايج. كاينين بروفيزيون pour dépréciation de l'actif circulant وكاين بروفيزيون pour risque et charge. دونك هادي هما لا بارتي ديال البروفيزيون. والبروفيزيون بيان سور تيدارو على كلاس 1 3 4 5 وكيدارو على واحد لي زيموبيليزاسيون اللي كيتسماو دي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل. بحالاش لي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل؟ عندنا ثلاثه ديال لي كاد ديال لي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل اللي هما terrain, fonds commercial et les TP, titre de participation. علاش؟ حيت هادو terrain, fonds commercial, titre de participation ممكن القيمه ديالهم تطلع وممكن القيمه ديالهم تهبط. وحنا شنو قلنا في لامورتيسمون؟ لامورتيسمون باغ ديفينيسيون سي لا بيرت دو فالور. دونك هي فاش كتنقص لنا القيمه ديالهم. دونك هاد لي 3 كونط ما يمكنناش نديرو عليهم لامورتيسمون. بالنسبه للتروازيام شابيتر la régularisation des charges et des produits se fait en appliquant du principe de spécialisation des exercices. المهم ديجا كاينين 7 ديال لي برانسيب في لا كونطابيليتي. بيان سور قليل اللي غادي نقريهم. مي بون بالنسبه لهاد لو برانسيب دو spécialisation des exercices شنو كيعني لنا؟ c'est-à-dire qu'un exercice comptable ne doit ni
supporter les charges ni profiter des produits d'un autre exercice. شو تيمعني لنا بلو اكزاكتومون؟ ناخدينا مثلا اكزومبل ديال واحد لاسيرونس، قطعنا لاسيرونس في الموا 11 وداك لاسيرونس ديال 6 ديال 6 موا. دونك داك لاسيرونس فوقاش غادي نستعملوها، فوقاش غنستافدو منها؟ غنستافدو منها شهر 11، شهر 12 من واحد العام، وغنستافدو منها العام الجاي 4 شهور. دونك نورمالمون في لا كونطابيليتي خصنا نقيدو غير شهرين في داك لا بيريود ان، وفي ان بلس 4 خصنا نقيدو 4 شهور. دونك هذا هو الدور ديال لا ريغولاريزاسيون دي شارج اي دي برودوي. دونك هاد الصفحه هادي فيها اون بيتيت بريزونطاسيون ديال الكور اللي غادي نقراو ان شاء الله في اس 2 ديال لا كونطابيليتي. دابا غادي نحاولوا نشوفوا بيان سور البروميير شابيتر اللي هو لامورتيسمون. دونك بالنسبه للامورتيسمون شنو عندنا؟ بالنسبه للامورتيسمون عندنا ثلاثه ديال العلاقات. شنو هما ثلاثه ديال لي فورمول؟ اول حاجه عندنا لانويتي، ثاني حاجه لامورتيسمون كومولي، ثالث حاجه الفي ان ا. شنو كتعني l'annuité ou bien la dotation? C'est la perte de valeur des immobilisations pendant un seul exercice comptable. Plus exactement شنو هي؟ par exemple كما قلنا قبيله عندنا واحد الماتيريال انفورماتيك ساوي لنا 10000 درهم. شنو هي لانويتي؟ هو بشحال نقص لنا داك الماتيريال بوندون ان سول اكزرسيس، دونك شحال نقص لنا في عام واحد. هذاك هو اللي كتعني لنا لانويتي. وكيفاش كنديرو نحسبوه؟ كتساوي لا فالور دونطري فوا لو طون على 100. هاد لو طون ديجا تيكونوا عاطينها لنا فوا ان على 12. دونك هاد ان هي لا دوغي، وديجا ان هو المشكل اللي كاين في لا كونطابيليتي في لامورتيسمون. دونك لا فهمتو ان راكم فهمتو لامورتيسمون كامل. في او سي لا فالور دونطري، دونك هو لو كو داكيزيسيون. شو كيساوي؟ البري داكيزيسيون زائد تي في ا زائد لي فخي دو ترونسبور اي لي فخي دانستالاسيون اكسيتيرا. ونورمالمون خصو يكون بالأور تاكس. لامورتيسمون وبالنسبه لان كما قلنا ديال عام واحد، ديال العام اللي راحنا خدامين فيه. دونك باغ اكزومبل اللي هضرنا على 2014 خصنا نشوفوا داك الماتيريال في 2014 شحال بقى عندنا من شهر. دونك هذا هي اللي كتعني لنا لانويتي. بالنسبه للامورتيسمون كومولي شنو هو؟ لامورتيسمون كومولي هو نفس العلاقه اللي خدمنا بها قبيله. دونك لا فالور دونطري فوا لو طون على 100 فوا ان على 12. شنو هي لا سول ديفيرونس؟ هما بالنسبه لان. دونك فاش هضرنا على لانويتي قلنا ان ديال عام واحد، العام اللي راحنا خدامين فيه. بار كونطر فاش كنهضروا على لامورتيسمون كومولي، ان شنو هو l'utilisation du matériel depuis la date d'acquisition jusqu'à la date d'inventaire, soit bien sûr avant ou après inventaire. donc شنو تيمعني لنا هذا الشيء؟ ان هو من النهار اللي شريناها حتى لا دات اللي راحنا واقفين فيها، سواء افون ولا ابري انفونتير. دونك هذا هو لامورتيسمون كومولي، وهذا هو الفرق ما بين الكومول دامورتيسمون وما بين لانويتي. نعاودها مره واحده اخرى. لانويتي هو بشحال نقص لنا داك الماتيريال مده ديال عام واحد، ولامورتيسمون كومولي هو بشحال نقص لنا داك الماتيريال من النهار اللي شريناها حتى للنهار اللي راه حنايا فيه. علاقه واحده اخرى ديال الكومول دامورتيسمون شنو هو المجموع ديال لي زانويتي. دونك شنو هو الكومول دامورتيسمون؟ هو بشحال نقص لنا داك الماتيريال العام الاول زائد بشحال نقص لنا العام الثاني اي انسي دو سويت. دونك لا فورمول الثالثه اللي كاينه شنو هي؟ في ان ا. شنو كتعني في ان ا؟ في ان ا هو تو سامبلومون داك الماتيريال اكطوالمون شحال ساوي. داك الماتيريال دو ترونسبور اللي هضرنا عليه شريناه ب 10000 درهم. باغ اكزومبل لامورتيسمون اللي حسبنا هو 6000 درهم. دونك داك الماتيريال شحال ولا ساوي 10000 ناقص 6000، دونك 4000 درهم. العلاقه ديالو هي لا فالور دونطري موان الكومول دامورتيسمون. دونك هادو هما ثلاثه العلاقات اللي كنحتاجو بالنسبه للامورتيسمون. دابا هنايا غادي نحاولوا نشوفوا شنو هما لي بارتي اللي غادي نقراوهم في لامورتيسمون. تو دابور بالنسبه للامورتيسمون عندنا جوج د الحوايج، عندنا لامورتيسمون كونستون و لامورتيسمون ديغريسيف. الاكثريه اللي كيتخدم به هو لامورتيسمون كونستون، هو اللي نحاولوا نخدموهم هنايا. و اون فوا غادي نساليو لامورتيسمون كونستون غادي نخدموا لامورتيسمون ديغريسيف اللي ما غاديش يحتاج منا بزاف ديال الوقت. دونك تو دابور غادي نحاولوا نشوفوا لو طابلو دامورتيسمون.
شنو هي لا ديفيرونس انتر لا بالونس افون اي ابري انفونتير. الكالكول واحد لابارتي ممكن نسميوها الكالكول ماتيماتيك. عندنا مثلا هاد العلاقه في التمرين مرات يعطيونا نحسبوا لو كومول دامورتيسمون، مره لا فالور دونتري لوطو او بيان لا دوغي ان. رابع حاجه ليكريتور كونطابل الجورنال. اخر حاجه ولا قبل من اخر حاجه سيسيون ديزيموبيليزاسيون. شرينا واحد ماتيريال دو ترونسبور ممكن دوز عندنا عامين ونبيعوها، دونك خصنا نعرفوا شنو هما لي زيكريتور نيسيسير. واخر حاجه غادي نشوفوها ان شاء الله هو واحد الكا اكسبسيونيل ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. دونك نحاولوا نشوفوا الطابلو دامورتيسمون هو الاول. بالنسبه للطابلو دامورتيسمون غادي نحاولوا نخدموهم في اكزومبل. شنو عندنا هنايا؟ اكيزيسيون دان ماتيريال دو ترونسبور 100000. دونك شرينا واحد الماتيريال دو ترونسبور ب 100000 اور تاكس. لا دات داكيزيسيون شريناه في لو 1 2010. لا دوغي دو في هي 5 ans. شنو كتعني لنا لا دوغي دو في؟ لا دوغي دو في هو داك الماتيريال نورمالمون خصو من دابا 5 سنين ما تبقاش القيمه ديالو تولي كتساوي زيرو. دونك غادي خصو نورمالمون يدوز عندنا 5 سنين. دونك 100000 باش شريناه غيدوز عندنا 5 سنين، دونك كل عام غادي يبقى ينقص لنا بواحد القيمه. لوطو باش كنحسبوا لوطو شنو هو؟ لوطو كيساوي لنا 100 على ان شنو هي كما شفنا؟ هي لا دوغي دو في دو ماتيريال، دونك هي 5 سنين. دونك لوطو تيساوي لنا 20%. هذا هو الطابلو دامورتيسمون، فيه لا دات لا فالور دونتري لوطو لانويتي او بيان دوتاسيون الكومول دامورتيسمون اي في ان ا. بالنسبه لا دات كما شفنا عندنا كنخدموا في لا كلوتور، دونك تنخدموا في التالي ديال العام لو 31/12/2010. لا فالور دونتري 100000 لوطو 20%. بالنسبه لانويتي ديال 2010 شنو كنديروا؟ شنو كتعني لانويتي؟ نعاودوها مره واحده اخرى، هو بشحال نقص لنا داك الماتيريال في عام واحد، دونك في 2010 هي لا فالور دونتري فوا لوطو على 100 ولا فوا لوطو فوا ان على 12. الفالور دونتري هي 100000 لوطو 20% ولا 0.2. وحنايا شرينا هاد الماتيريال في واحد شهر واحد، دونك نورمالمون راه دوز عندنا 2010 كامل، دونك كنديرو 12 على 12 اللي هي واحد. دونك 100000 في 20% غتعطينا 20000. دونك لانويتي ديال 2010 هي 20000. الكومول دامورتيسمون ممكن نحسبوه، ممكن كناخدو غير لا سوم ديال لي زانويتي، دونك غيبقى هو 20000 في ان ا. داك الماتيريال شريناه ب 100000 نقسمنا ب 20000، دونك ولا دابا ساوي 80. بالنسبه للعام اللي موراه 2011 نفس الحاجه، الفالور دونطري ما كتبدلش، لوطو ما تيتبدلش. لانويتي دونك حتى هو في 2011 يبقى عندنا 12 شهر، دونك ما غاديش تبدل. الكومول دامورتيسمون كان 20000 في 2010. في 2011 حتى هادي راها 20000، دونك 20 زائد 20 40000. في ان ا هي 100000 ناقص 40000 غتعطينا 60. بالنسبه ل 2012 نفس الحاجه، لانويتي هو 20000، دونك 20 زائد 20 زائد 20 هي 60، ولا كنديرو 40000 زائد 20000 هي 60000. في ان ا 100000 ناقص 40 انسي دو سويت حتى غادي نوصلو للعام التالي غنديرو 100000. الكومول دامورتيسمون غيعطينا 100، دونك 100 ناقص 100 هي 0. دونك كيما شفنا قبيله لا دوغي دو في ديالو هو 5 سنين، دونك هاد الماتيريال فاش غادي يدوز عندنا 5 سنين اللي هي 60 شهر خصو يولي تيساوي لنا 0. دونك هاد العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس. دونك هذا هو بالنسبه للطابلو دامورتيسمون فاش كنشريو واحد الماتيريال في واحد شهر واحد. دونك غادي نشوفوا ليكزومبل الثاني نيت طابلو دامورتيسمون، ولكن هنا شنو نبدل لي ميم دوني جوست بالنسبه لا دات داكيزيسيون بلوتو غناخدوها في واحد شهر 4 2010. دونك هنا غادي تبدل لنا شويه في الحساب. بالنسبه للطابلو هو النيت بحالو غناخدو في 31/12/2010. غير بالنسبه لنا هنايا داك الماتيريال في 2010 شحال بقى عندنا؟ شريناه في واحد شهر 4، دونك بقى عندنا شهر 4 كامل، شهر 5 6 حتى نوصلو لشهر 12. بمعنى في 2010 دوز عندنا هاد الماتيريال 9 شهور. دونك باش غادي نحسبو لانويتي 2010
هي الفالور دونتري فوا لوطو على 100 فوا ان على 12. ان هي 9، دونك 9 على 12 هذه تعطينا لانويتي 15000. في ان ا ديما هي الفالور دونتري، الفالور دونتري ناقص الكوميل دامورتيسمون. بالنسبه ل 2011، 2011 ما غاديش نديرو نفس لانويتي، حيت في 2010 داك الماتيريال بقى عندنا 9 شهور، ولكن في 2011 داك الماتيريال غيبقى عندنا من الاول د العام، دونك 12. بمعنى في 2011 اللي حسبنا عاوتاني غنديرو لا فالور دونتري فوا لوطو فوا 12 على 12، دونك اللي هي 20000. بالنسبه ل 2012 حتى هو 12 على 12، 2013 2014 وغنحسبو خلاص كوميل دامورتيسمون 15 زائد 20 35 زائد 20 55 زائد 20 75000. بالنسبة للفي ان ا نفس الحاجة، 100000 ناقص الكوميل، 100000 ناقص 35، 100000 ناقص 75. جوست بالنسبة لنا هنايا في 2015 فاش كنوصلو ل 2014 بعدا داك الماتيريال الفي ان ا ديالو 5000. شنو كتعني؟ داك الماتيريال ولا ساوي لنا اكطوالمون 5000. بالنسبه ل 2015 شحال داك الماتيريال خصو يبقى عندنا؟ شحال بقى عندنا في 2010؟ 9 شهور. هنا 12 12 12 12، دونك بقى عندنا في التوتال 4 سنين و9 شهور. حنايا كما قلنا خصو يبقى داك الماتيريال عندنا 5 سنين، دونك شحال مازال باش يكمل 5 سنين؟ مازال لنا 3 شهور، دونك العام التالي غادي نديرو 3. وفاش غادي نجيو نحسبو لانويتي؟ هي الفالور دونطخي فوا لوطو على 100 فوا ان على 12. جوست بالنسبه لان غنديرو 3 مو، وهكا فاش غادي نوليو نحسبو غادي يخرج لنا زيرو. وفاش غنحسبو الشهور ديالنا غادي نلقاو بان دوز عندنا 60 شهر اللي هي 5 سنين. دونك هذا بالنسبه للطابلو دامورتيسمون. بالنسبه للفرق ما بين فاش كنشري واحد لو ماتيريال في واحد شهر واحد وواحد الماتيريال في واحد شهر 4، دونك هنا كما كتلاحظوا بقى عندنا 5 سنين نيشان. ولكن بالنسبه لهذا ليكزارسيس كيدوز عندنا حتى هو 5 سنين، ولكن 4 سنين كامله، دونك 12 12 12 12. العام الاول والعام الثاني بجوج بهم تيكونوا لنا 12، دونك هذا هو الفرق. دابا الا بغينا نشوفوا غير واحد لابارتي دغيا ديال شنو هي الفرق ما بين افون انفونتير و ابري انفونتير. دونك باغ اكزومبل لا هضرنا على لا قلت لكم حسبوا لي ولا غير دابخي لو طابلو جبدوا الكوميل دامورتيسمون 2015 2014 افون انفونتير. دونك شنو كنقصدوا بافون انفونتير د 2014؟ بمعنى الدوتاسيون ولا لانويتي ديال 2014 مازال ما حسبناها، دونك لانويتي د 2014 ما داخلاش، بمعنى 2014 كامل مازال ما تحسب. دونك شنو خصنا نقلبوا على الكوميل دامورتيسمون ديال 2013. دونك الا جبدناه من الطابلو دابخي لو طابلو ها هما ديال الكوميل دامورتيسمون. دونك هذا هو د 2014، ولكن هذا راه ابخي انفونتير. علاش؟ حيت راه ديجا زدنا في الكوميل دامورتيسمون 20000 ديال 2014، دونك زدنا لانويتي. لا بغينا ديال 2014 دونك افون انفونتير خصنا ناخدو العام اللي قبل، دونك هو غادي يساوي لنا 75000. ولا بغينا الكوميل دامورتيسمون ابخي انفونتير ديال 2014، دونك ابخي انفونتير 2014 غادي ناخدو هاد 20000، دونك شحال هو غادي يعطينا؟ هو 95000. ولا بغينا نحسبوه دونك بطريقه ما نجبدوهش من الطابلو، الكوميل دامورتيسمون كيساوي الفالور دونطخي فوا لو طون فوا ان على 12. دونك الفالور دونطخي هي 100000، لو طون 20% 0.2، ان على 12 كما قبيله قلنا دوبوي لا دات داكيزيسيون، دونك من 1 شهر 4 2010 جوسكا لا دات انفونتير. حنا شنو بغينا؟ افون انفونتير د 2014، دونك 2014 بحال كنقولوا ما داخلش. نحاولوا نقيدوا بحال هكا باش يجيكم الحساب ساهل.
دونك 2010 2011 2012 2013 2014. بالنسبة ل 2010 9 شهور، 2011 12، 2012 بقى عندنا 12 شهر، 2013 بقى عندنا 12 شهر. حنايا باغيين قلنا افو انفونتير، دونك 2014 ما غاديش يدخل، دونك في التوتال هو 36 زائد 9 اللي هي 45 شهر. لا حسبنا هادشي هذا غادي نلقاوه النيت هو 75000. دونك هادو هما بالنسبة الطابلو دامورتيسمون، اللي هو شنو هو الفرق ما بين الطابلو دامورتيسمون اللي كيتشرى في الاول د العام ولا فاش كنشريو واحد الماتيريال في الوسط ديال العام. وحاولنا نشوفو شنو هو الفرق ما بين افون انفونتير و ابري انفونتير. دونك بالنسبه للدوطاسيون، بالنسبه للجورنال ديال الدوطاسيون، هذا الجورنال ديال السيسيون كامل. حنا نحاولوا نشوفوا غير ديال الدوطاسيون هو هذا، ولا نحاول نكتبوا لكم. دونك بالنسبه للجورنال الاكثريه تقول لي حق الجورنال صعيب. بالنسبه للجورنال ديال لامورتيسمون ولا ديال اون جينيرال هاد الكونطابيليتي ديال اس 2 الجورنال ساهل ديجا، ما عندناش بزاف. دوطاسيون d'exploitation, d'amortissement, des immobilisations. ديال هاد الامورتيسمون اللي كنخدمو ديال لي immobilisations سواء corporel ou bien incorporel ولا en non valeur plutôt. بالنسبه للكريدي كنديرو امورتيسمون دو matériel par exemple عندنا matériel de transport, donc ça dépend ديال الماتيريال اللي عندنا. في المونطون كنديرو دوطاسيون اللي حسبنا. دونك هذا هو الجورنال، ولا بغينا نكتبوه بالابريفياسيون دي او ان دي زيموبيليزاسيون كما قلنا سوا كوربوريل ولا اون نون فالور. وفي الكريدي امورتيسمون دو ماتيريال انفورماتيك، دونك على حسب اين ماتيريال اللي عندنا. دونك هذا هو الجورنال كامل اللي كاين في لامورتيسمون. هذه لا بارتي ديال السيسيون دابا نحاول نخدمها معكم ان شاء الله في لا فيديو بروشان، ونيت نحاولوا نخدموا دو ولا 3 زيكزارسيس من التي اللي حاطين لامورتيسمون. المهم حاولوا لا استفدتوا شويه من هذا الفيديو، حاولوا تبارطاجيوه افيك لي ستوديون الاخرين هكا باش كلشي يستافد ان شاء الله. المهم بون كوراج على بروشين فيديو.